اللي هي head. فراس، عادي، بس احكي شرف. بعض الامور ما اقدر اعديها. انتبه يا بابا، انتبه زين. انا هنا واجبي كاستاذ ادرسك، صح؟ واعلمك، وبالمقابل هذا الامر يستدعي انه انت يعني يكون الاحترام متبادل بيناتنا كاستاذ وكطلاب، صح؟ انت ناديتيني باسمي فراس بدون اي لقب، صح؟ وهذا الامر نهائيا ما مقبول، لا منك ولا من غيرك من الطالبات. واللي اني اتوقع واتمنى منكم كطالبات بشكل عام، منك ومن زميلاتك، انه ما نقلل من قيمة الاستاذ ونتعامل باداب الحوار والاحترام اللي يستحقه كل استاذ. وهذا الخطا انا اعتبره خطا، اذا تكرر منك او من غيرك نهائيا ما راح اسكت على هيك خطا. اثنين، يعني ولا تعتبروا طلب. لا، هذا تذكير بواجبكم كطلاب. خلونا نحافظ على يعني الاحترام حتى يكون الاحترام داخل القاعة محافظين عليه. وايضا هذا الكلام انا اريد اوجهه لكم ولغيركم من الطلاب، الاستاذ قدوة والاستاذ اب، خلونا نحافظ على قيمة الاستاذ. وايضا كلامي اتمنى يوصل لكل الاساتذة زملائي، انه لا نقلل ونفقد قيمتنا كاساتذه ونقلل من مقدار وقيمه هاي القيمة العليا للاستاذ تحت ذريعة شيء اسمه الترند. بس هذا اللي اتمناه، انتم بناتي وكل شيء راح اعيد لك وبعيون الاثنين. اتمنى الكلام وصل لكم.